السلام عليكم أصدقائي الطلبة، مرحبا بكم في قناتكم بنك انفو مختصة في دروس والتمارين في شعبة الاقتصاد. دونك في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نطريطيو دي زيكزيرسيس، غنحاولوا نخدموا ان اكزيرسيس في هذا الفيديو هذا، ومن بعد غنحاولوا نزيدوا فيديوهات نخدموا دي زيكزيرسيس بزاف، ونبقاو غاديين وكنطلعوا في النيفو شويه بشويه حتى نوصلوا للنيفو المزيان في لا فيسكاليتي اكزاكتومون في لياس. حنا بادين دابا في السلسله ديال لياس وغندوزو للتي في من بعد. دونك غناخذوا هاد ليكزامبل، هاد ليكزيرسيس. دونك عندنا واحد ليكستري ديال السي بي سي. عندنا بيان سور كتعرفوا السي بي سي هو الكونت ديال لي برودوي اي لي شارج، يعني هو السي بي سي هو اللي كيعطينا الريزولطا نيت دو ليكزيرسيس او لو ريزولطا افون امبو. دونك باش كنحسبوا حنا هاد الريزولطا، يعني هي لا سوم ديال لي برودوي موان لا سوم ديال لي شارج، ياك؟ دونك هادشي راه شفناه كامل، هادشي اللي نبدا به كبريزونطاسيون في هاد ليكزيرسيس راه كامل شفناه في الفيديوهات اللي سبقوا، غنخلي لكم الرابط ديالهم لتحت. دونك عندنا لي مونطون ديال كل برودوي وكل شارج. عندنا في برودوي ديكسبلوطاسيون عندنا واحد تما، برودوي فينونسيير عندنا واحد جوج تما، عندنا برودوي نون كورون واحد 3. دونك راه هما لي زانفورماسيون عطيناهم لنا لتحت كومبليمونتير او ماشي كومبليمونتير. لي زانفورماسيون واحد قالوا لنا دون 7 مليون دو شيفر دافير، يعني ان هذيك برودوي ديكسبلوطاسيون 7 مليون و 600 الف داخله فيها واحد 7 مليون ديال الدرهم. بالنسبه لي زانفورماسيون كومبليمونتير عطينا توتال دي برودوي نون امبوزابل وعطينا توتال دي شارج نون ديدكتيبل. حنا في الفيديوهات اللي سبقوا راه كنا قلنا لي برودوي نون امبوزابل هما لي ديدكسيون و لي شارج نون ديدكتيبل راه هما لي ريانتيغراسيون. داكوغ، دونك دابا غنحسبوا الريزولطا نيت ولا الريزولطا افون امبو. دونك الريزولطا افون امبو في لا كيسيون الاولى هي l'ensemble des produits moins l'ensemble des charges ou la somme des produits moins la somme des charges. Donc résultat كونطابل افون امبو كيما كتشوفوا في هذا الجدول هذا. عندنا التوتال ديال لي برودوي هو 7 مليون 896 الف، او لا سوم ديال لي شارج هو 6 مليون 880 الف. دونك لي برودوي موان لي شارج كيعطيونا ريزولطا افون امبو. شتي كيما شفنا في السي بي سي، اولا نحسب كل حاجه بوحدها. البرودوي ديكسبلوطاسيون موان شارج ديكسبلوطاسيون تعطيني الريزولطا ديكسبلوطاسيون. برودوي فينونسيير موان شارج فينونسيير تعطيني الريزولطا فينونسيير. الريزولطا ديكسبلوطاسيون بليز او موان ريزولطا فينونسيير تعطيني ريزولطا كورون. البرودوي نون كورون موان شارج نون كورون تعطيني ريزولطا نون كورون. الريزولطا كورون بليز او موان ريزولطا نون كورون تعطيني ريزولطا افون امبو. الا بغيتو تحسبوها بحال هكا، مي حتى لا سوم دي برودوي موان لا سوم دي شارج كتعطيني الريزولطا. دونك قالوا لي دابا حسب لي الريزولطا فيسكال. دونك الريزولطا فيسكال اشنو كتساوي؟ الريزولطا فيسكال كتساوي لي الريزولطا كونطابل افون امبو بلس لي ريانتيغراسيون. لي ريانتيغراسيون اللي قلنا هما لي شارج نون ديدكتيبل موان لي برودوي نون امبوزابل. لي برودوي نون امبوزابل هما اللي قلنا لي ديدكسيون. داكوغ، دونك عندنا يا اما كنخدموهم بلي طابلو، يا اما بحال دابا في هاد ليكزيرسيس ما نديروش هذاك الطابلو ديال الريانتيغراسيون ديدكسيون، لانه اكزيرسيس بسيط. يعني عاطينا ديجا لي برودوي نون امبوزابل اللي قلنا هما لي ديدكسيون، يعني هما اللي يتنقصوا. دونك غنشد الريزولطا افون امبو غنقص منها 176 الف ديال لي ديدكسيون اللي هما لي برودوي نون امبوزابل، او نزيد لي ريانتيغراسيون اللي هما لي شارج نون ديدكتيبل. هادشي راه هضرنا عليه ملي كنقول برودوي نون امبوزابل ا ديدوير، شارج نون ديدكتيبل ا ريانتيغري. هادشي راه هضرنا عليه في الفيديوهات اللي سبقوا، نخلي لكم الرابط ديالهم لتحت. دونك غنحسبوا ناقص لو رابور ديفيسيتير. بيان سور لو رابور ديفيسيتير هو مثلا الريزولطا ديال العام اللي قبل كانت مثلا بيرت، دونك هذاك هو لو رابور ديفيسيتير. ما عندناش في هاد ليكزيرسيس. دونك الريزولطا فيسكال كتساوي ليا 1,680,000 درهم. دونك نمشيو لا كيسيون 3 كالكولي لياس دو. دونك لياس دو، دونك اول حاجه كنجي نحسب لياس دو، كنحسب لياس تيوريك اولا لياس كالكولي.
ليس كالكولي ولا تيوريك راه ماشي هو ليس دو. ليس دو هو كنحسب ليس كالكولي ولا ليس تيوريك وكنحسب لا كوتيزاسيون مينيمال، والكبير فيهم هو اللي كيكون ليس دو. دونك غنمشي نحط الريزولطا فيسكال ديالي اللي هي 1,680,000، كنضربها في لوطو. ليس كالكولي ولا ليس تيوريك كيساوي 1,680,000 فوا 31% ناقص 157,500. علاش درنا هكاك؟ علاش ضربناه في 31؟ لان الا رجعنا للباريم غنلقاو بلي الريزولطا فيسكال هي 1,680 كبر من مليون، دونك لوطو غنلقاو هو 31% و لا سوم غادي دوير هي 157,500. كما كتشوفوا هذا هو الطابلو ديال لي ترونش. كاين هذا الطابلو، كاين طابلو واحد اخر راك درتو في الفيديوهات اللي قبل، وبجوجهم باش ما بغيتي تخدم كتخدم غير في لي كالكول كيتبدل لا ميثود، كتبدل غير في الكالكول، اما نفس الريزولطا كيعطيوك سوا هاد الطابلو سوا الطابلو الاخر. شي راه شوفوا في الفيديوهات الاخرين. دونك غنحسبوا ليس كالكولي 1,680 في 31% ناقص 157,500 كتعطيني 363,300. دونك هذه هي ليس كالكولي اولا ليس تيوريك، يعني نفس. دونك بالنسبه ليس دو راه قلنا ماشي هو ليس كالكولي. دونك باش نحسب ليس دو كنحسب ليس كالكولي وكنحسب الكوتيزاسيون مينيمال، الكبير فيهم هو ليس دو. دونك عندي لو شيفر دافير الكوتيزاسيون مينيمال شنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا هو الكوتيزاسيون مينيمال كتساوي الشيفر دافير بلوس اللي هي 7 المليون بلوس برودوي اكسيسوار ما عندناش بلوس برودوي فينونسيير اللي هي 36,000 موان لي ديفيدوند 16,000، حيت البرودوي فينونسيير فيها لي ديفيدوند. دونك كنقصهم، الا ما كانوش فيها راه ما كنقصهمش، كنحط غير البرودوي فينونسيير 36,000. مي قالوا لي بلي جوج البرودوي فينونسيير فيها واحد 16,000 ديال لي ديفيدوند، وعندي واحد 200,000 ديال السيفونسيون. دونك كوتيزاسيون مينيمال كتساوي ليا شيفر دافير اور تاكس بلس برودوي اكسيسوار بلس برودوي فينونسيير ناقص لي ديفيدوند بلس سيفونسيون اي دون روسو. رجعنا لي زانفورماسيون وحطينا شيفر دافير 7 المليون، برودوي فينونسيير 36,000 درهم، ديفيدوند 16,000 درهم نقصناها من برودوي فينونسيير. يعني لي دوني اللي عندي كنخدم بهم، يعني الانطلاقه ولا الفورميل. دونك برودوي اكسيسوار هادي ما عنديش بلس البرودوي فينونسيير اللي هي 36,000، وقالوا لنا بلي جوج راه فيها لي ديفيدوند 16,000 ديال لي ديفيدوند كنقصهم. الا ما كانوش عندي لي ديفيدوند ما كنقصهمش، كنحط 36,000 ديريكت. دونك مي هاد الوكا هذا عندي 16,000 ديال لي ديفيدوند كنقصها من البرودوي فينونسيير بلس سيبونسيون دانفيستيسمون سيبونسيون اي دون روسو، دونك اللي هي 200,000. بالنسبه للكوتيزاسيون مينيمال هادي عقلوا عليها مزيان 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 مزيان. ما كنخدمش على لي شارج، ما عمر غتلقى فيها شي شارج تما، يعني حيت كاينين مثلا لي دون غوسي وكاينين فيرسي، راه ما كنحطش فيرسي. داكشي ديال لي شارج ما كنقيسوش، كنقيس غير لي برودوي. في الكوتيزاسيون مينيمال كنحسبها على لي برودوي، هادي عقلوا عليها مزيان. دونك عندنا هنا كنا هضرنا ديجا عاوتاني على هاد الباريم ديال لا كوتيزاسيون مينيمال 0.25 بالنسبه للفونتو برودوي بتروليي غاز بير ويل سكر فارين او الكتريسيتي ميديكال. بالنسبه للدغوا كومان كانت 0.5%، غتكونوا تبقاو تلقاوها في لي زيكزيرسيس القدام، مي دابا راه هي 0.75%، وكاينه 6% بالنسبه للبروفيسيون ليبرال. دونك كوتيزاسيون مينيمال كنحط لي مونطو كنضرب في 0.75%، ما بقاتش 0.5%. و ليس دو كتساوي ليا ليس كالكولي 363 و 300. علاش؟ كاغ ليس كالكولي كبر من الكوتيزاسيون مينيمال، وكانت عندي الكوتيزاسيون مينيمال كبر من ليس كالكولي، راه غتكون الكوتيزاسيون مينيمال هي ليس دو. داكوغ؟ دونك الكبيره بين ليس كالكولي، كنقول كالكولي راه هي تيوريك، او الكوتيزاسيون مينيمال الكبيره فيهم هي ليس دو، ولقينا الكبيره فيهم هي ليس كالكولي. دونك ليس دو كتساوي ليا 363,300 درهم. دونك من بعد جاو قالوا لي حسب الريزولطا نيت دو ليكزيرسيس. دونك الريزولطا نيت دو ليكزيرسيس راه هي الريزولطا كونطابل افون امبو،
بيان سور بعد ما درنا ليها الغوتريتمون ولا تريتمون عفوا، يعني درنا ليها لا كوريكسيون، صححناها. دونك الريزولتا كونطابل افون امبو هي الريزولتا فيسكال اللي خرجت لينا، اللي لقيناها هي 300، هي مليون و680 الف درهم. هذه هي الريزولتا كونطابل افون امبو موان لي اس دو موان لامبو، بحال سي بي سي. ريزولتا افون امبو ناقص لامبو كتعطينا ريزولتا نيت. دونك حنا دابا درنا الكوريجي لهاديك الريزولتا افون امبو، ولات عندنا الريزولتا فيسكال هي ريزولتا افون امبو مليون 680 الف، نقصو منها لياس غتعطيني مليون 316 الف و 700 درهم. دونك هذه هي ريزولتا نيت دو ليكزارسيس. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفو ان اوتر اكزرسيس، ان شاء الله نخدمو عليه